والله حتى الورقة لا نجم نقرا بها والله. امان بشويه، امان زيد وخلي شوية في ظهري شوية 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 وجدي. يا ولادي يا ولادي شويه. امان شويه، امان الولاد شويه حس. وجدي هبطوا لجوه وجدي. هبطت هبطت، سامحني. يا وطني يا باش نبدا. هاي. هات شوية وجدي. ها معلم بعد. اسمع، كل زوز يشدوا مترو مع بعض، لا يشد معاه هكا مش نخسر. شدوا كيما تعرف. ابلوت ابلوت. كما شفت بلال بلال، نحب نشكركم ساعة على وجودكم وعلى متابعتكم، وهذا حقكم في إنارة الرأي العام وإنارة كل الناس اللي تتبع في العملية. احنا كما تعرفوا قلنا البارح بالنسبة للعملية هذه بدات اثر معلومات استخباراتيه، قامت قوة امنية بالقاء القبض على زوز عناصر ارهابية في ولاية قبلي. زوز عناصر هذوما ارهابية قاموا بقتل حارس قبل عملية ايقافهم. بعد ذلك كنا عندنا المعلومات الاكيده عن تواجد مجموعة ارهابية على مستوى وادي النيل. ما كناش عندنا بطبيعة الحال ما كانش عندنا بالضبط مكان المنزل. على اثر عملية الايقاف نتاع زوز عناصر ارهابية الهاشمي المديني، تم معرفة تقريبا المكان اللي احنا فيه، اللي هو في شباو وادي النيل، وذي اللي تبعد تقريبا 30 كيلومتر على العاصمة تونس. قامت وحدات الحرس الوطني، الوحدات الخاصة للحرس الوطني، تقريبا لمدة اكثر، العملية دامت 26 ساعة او معناها 27 ساعه، قامت بمحاصره هذا المنزل، اجبار العناصر الارهابية المتحصنه داخل المنزل على تسليم انفسهم، الا انهم ابوا ذلك. تواصلت العملية نتاع المفاوضات معاهم طيلة الساعات هذه كل، توقفت تقريبا على الساعة 2 فجرا اليوم المفاوضات معاهم، الا انها معناها ظنينا احنا انه العملية انتهت، الا انه معناها الصباح تقريبا على الساعة 7 صباحا تواصلت معناها العملية نتاع المفاوضات مع العناصر هذه. باهي. لهنا اللي نحب ندقوا شنو اللي حصل بالضبط. بالنسبة لنا احنا قامت الوحدات الخاصة اكثر في الاقتراب للمنزل. المنزل هذا تخباو فيه على مستوى احد الغرف اللي هي معناها المطبخ، تخباو العناصر الارهابية كل، تخباو على مستوى المطبخ هذا. حاولت الوحدات الخاصه، عملنا معاه négociation اخرى دون اللي البارح جبنا عائلته، جبنا لهم امهم، جبنا معناها اخ احد الفتيات الموجودة غادي. اليوم الصباح جبنا العنصر الارهابي اللي تم القاء القبض عليه في قبلي، واللي هو يعتبر قائد المجموعة ذي، باش يتفاوض مع زوز عناصر ارهابية اللي هما ايمن وحسام. الا انه الزوز عناصر قاموا حتى بتكفير سي هذا الارهابي الهاشمي المديني، كفروه وما حبوش يستسلموا. شنو حصل؟ تقريبا منذ ساعة من هنا معناها قامت احد النساء الموجودة في المنزل بالخروج من المطبخ على مستوى ال hall هذا اللي موجود في المنزل، وقامت باطلاق النار على الوحدات الخاصة الحرس الوطني. بطبيعة الحال تم تبادل اطلاق النار، واسفرت معناها العملية على القضاء على خمسة نسوه، وتنفسر بعد كيفاش خمسة نسوة، والقضاء على العنصر الإرهابي أيمن. تو بعد نزيد نعطيكم أكثر تفاصيل. كذلك بالنسبة للعنصر الإرهابي الثاني حسام، معناها مصاب، تم معناها إلقاء القبض عليه، مصاب وتم نقله للمستشفى. فما امرأة معناها قعدت حية ومصابة إصابة على مستوى الكتف وتم نقلها للمستشفى. المهم هنا باش نجيو احنا علاش قعدنا المدة هذه كل؟ عندنا زوز اطفال موجودين داخل المنزل. زوز اطفال هذوما هما تابعين العائله، هما ابناء الارهابي الهاشمي المديني. اللي تحب نعرفوه هذا مصور، وكنا استعملنا حتى ال caméraman نتاع التلفزة الوطنيه، وعندنا زاد احنا وثقنا احد النسوة نتاع العناصر الارهابية خرجت ولدها معاها وتضرب بالرصاص. احنا كان ينجموا يخليوا الاطفال الداخل، الا انه الحرص نتاع الوحدات الخاصة نتاع الحرس الوطني، احد الابطال نتاع الحرس الوطني عملنا انزال في وسط معناها المطبخ وتمكنا من انقاذ الطفل، معناها انقذناه حي. كذلك بالنسبة للفتاة عندها اصابه على مستوى الراس تم انقاذها كذلك، هذوما زوز صغار. المهم بالهنا نحبوا نوريو الجانب. اللي خدمته اكثر من جانب انساني، لانه راهو الناس تتفرج وتشوف راهو عملية risque كبيرة ياسر خذتها الوحدات الخاصة نتاع الحرس لانقاذ زوز اطفال قدام العالم الكل. احنا قمنا بانقاذ زوز اطفال هذوما، وكانت عملية معناها نوعيه، عملية تاريخية اللي نحبوا نبينوه قدام الناس الكل وباش تسمع العباد الكل. راهو معناها لعبنا، كنا نجموا ننهيوا العملية منذ الساعات الاولى، لانه احنا كتوانسه قبل كل شيء، واحنا معناها قوات الامن الداخلي، واحنا كوحدات خاصة قمنا بالدور هذا وانقذنا زوز اطفال. بالنسبة للطفل هذا معناها حالته لاباس الحمد لله، وبالنسبة للطفله الصغيرة عندها اصابه. تشوفوا هنا نحب بالنسبة نبين للامنيين. دقيقة بالله نكمل وبعد.